بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. حبايبنا عندي باطة تاع trafic هنا جابوها لي تاع خونا من بومرداس، خدمها خدموها له. المهم انا عارف بلي واش راني متيقن واش داروا له العفسة هذيك الداخل، اكروشات له troisième وكذا وهكذا. دركا نديمونطيوها له ونشوفوا كيفاش نخدموها له نريقليوه، خاطش نغبن مسكين. وماذا بينا نحيولوا المشكلة هذه اللي هذه راهم دايرين له عفسه هنايا، تقول خادمين له système هنايا، هو ما يجيش هكذا. المهم تابعونا بشوية. هايوا نحطوا هذا تاع ال sélecteur بجهة. bon نبداو على بركة الله، نحلوا البولونات تاع الفوق هكذا. تابعونا غير بشوية، درك نحلهم وندير pause ونعاود نرجع. bon انا حلينا البولونات تاع ال tour de cloche، نحيو هذا الزوج. هنا كاين واحد ال boulon بال ressort تاعو هكذا، نحيو ال boulon بال ressort تاعو ونزيدو نحيو الزاوج هنا اللي شد la tige لداخل. على كل حال وين راكي يا 16؟ وين راكي؟ خاصنا تشوفوا دقيقة. bon كاين واحد هنا فيه ressort و bille هامليك، وكاين ثاني واحد اخر هنايا نحيوه. bon معليش ساهل، نطلعوا ال cache تاعنا، ال cache تاعنا نحيوه بجيه. bon نبداو بال goupille هذه الاولى الكبيرة، نديكوبيوها هكذا باش نخرجوا ال sélecteur. انا جبت ال marteau صغير ولا خلاص c'est bon خرجت. درك هنايا عندنا هاد العفايس هادو، وريت لكم هذاك النهار كيفاش نحيوهم. دقيقة نجيبو تورنوفيس دقيق. المهم انا نحينا بلاستيكات. نحيو الرسورات والبيات، هذه وحده. هذه زوج، هذه ثلاثة. حطوا له صوالحو من بجيه، نحيو هذه هكذا. دوك هنا نديسيريو ال boulon هذا ونحيو ال circlips. المشكلة في البوايط هادو ال circlips هذا، من بعد نوريكم انا واش راني نخدم له. راني نخدم له عفسه كي شغل البوايط تاع الكليو ولا تاع الاكسبريس تجي فيها bouchon بال boulon هنايا. هذه كي نلحقوا ليها نوريها لكم العفسة هذيك، كي نلحقوا ليها في الغلقه ماشي في سمعتوني؟ bon نحيو ال circlips. هاني جاي نمسح يديا باش ما يزرقوش. نحيو ال circlips هذايا. ايوا هاوليك ال circlips نحيوه. bon نديسيريو هذا قبل ال boulon، قبل ما نحيو ال pignon نديسيريو. bon. نحيو les pignons. هذا ال cinquième. ايوه هذا رانا نحيناه، مازالنا هذا دوك لازم لنا نطلعوه منا parce que راهو voilà. نحيو ال cinquième نحطوه بجيه، ومن بعد ندورو لهذا العفسة هذه. Bon هادو بعد ما نحينا بلاستيكات نحيوهم ال ressort ات هادو. هاي déjà la glissière ما عندوش كاع، la glissière ما عندوش، la glissière اللي تجليسي هنا في ال cinquième ما عندوش. Bon لازم نجيو نشوفوا له وحده نبدلو هادو. Bon هذه la goupille اللي طاحت لداخل نحيوها. دوك نشاسي واحد، نشاسي ثاني goupille راهي تجي هنا، هاي هنايا. دوك نعطيها نشاسيها باش نقدر نحي la cloche هذه. هكذا خوتي صبروا علينا un petit moment برك باش نشاسي la goupille ونوريكم. هكذا خوتي. Bon هنا توقعوا الكارثة. هنا نطلع la cloche ونقول لكم واش كاين. هذه هي الكارثة. ها دوك نوريكم واش كاين واش ما كاش. ها زومي تشوف هنايا، جيب تشوف الضو، اروح شد لي الضو منا، اروح شوف الضو هنا. كاينه bille هنايا، هايا ها دوك نوريكم. شوف ها هنا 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 كاينه bille، ما كاش. راك تشوف بلي ما كاش bille. ها bille تجي هنايا، هذه هي ال bille الصح. انا على بالي بلي صحاب ال trafic قلتها لكم شحال من خطره، اللي والفكير ما عندوش. شوف فكير ما عندوش يا صحاب ال trafic، تعلموا تخدموا ال trafic هكذا. انا نوريكم والله ما نحسدها، والله ما نحسد واحد، غير نوري لكم وربي هو الرزاق. اسمع اللي تحل بوطه تاع trafic دير bille هنا يا اخي، دير bille، دير bille تجي كيما تاع الرونو، تجي هنا bille هكذا. خلاص انا راني عارف بلي ال défaut تاع البوطه هذه راهو هنايا، كنت عارفها يسمى بلا ما نبقى نكسر في راسي. بعد تشوف الضو بعد هذه. علاش وريتها لكم en direct؟ باش تعرفوا برك باللي اللي يخدموا ال baie تاع ال trafic هما مش متحلبين لها هكذا، خاطش فيها double verrouillage ال baie تاع ال trafic. قلتها لكم مرارا وتكرارا باللي فيه double verrouillage. الباطه تاع ال trafic اللي حاب يخدمها يدير لها ال bille هذيك برك، هذا ما كان. Bon نافونسيوها شوية، استنى تشوف يا ربي، استنى نحي ال marche arrière برك. Bon نحي la goupille، نحي la goupille تاع troisième quatrième، تاع première deuxième، خاطر troisième quatrième راهي لتحت، première deuxième هي لتحت، troisième quatrième هي الفوق. حنا كنا ولفنا ال marche arrière، ال marche arrière يجي في ال première deuxième، على ذاك اللي نهضروا هكذا. Bon هذه هي chasse-goupille، ماشي هي، ها هي تاعها، هذه هي voilà. يا سي اعطيه لي فهم وانا قاري. هاي goupille هانا نحيناها، قلت لكم شحال من خطره طلعوا الاتجاه هذه. دير في ال point mort، طلع ال tige تاعك هكذا. شوف même la fourchette عيانه، شوف la fourchette عيانه يا صديقي، la fourchette هذه راهي عيانه. درك هنايا هنا ها هذا خرجنا marche arrière. دوك يخرج لنا ال train fixe به ال fourchette. اصلا نشوفوا البياله كاينه، والله ما يسعاوها البيات في زوج جاية، والله ما تسعاها، même هذه ما كاش. هذا اللي خدمها يا صاحبي الله يعطيه، الله يعطيه كل خير يا صاحبي. les deux billes تاع ال verrouillage ماكش دايرهم في زوج. ها يست ها هاي والله ما تسعى لا هذه لا هذه. ها يا سيدي انا كنت حاسب غير الفوقانيه ما دارهاش، ما فاقلهاش. هذا خطيه لا علاقة مع الخدمة، هذا اللي خدم الباطا تاع trafic للسيد لا علاقة مسكين. الله غالب الله غالب الله غالب، الله يعينه والله الله يعطيه ان شاء الله علم على علم باش يتعلم. سمعتوا خوتي؟ Bon c'est bon، هنا نكوبي الفيديو parce que راه طوال وما نقدرش نبارطاجيه هكذا خوتي. المهم راه بان العيب، درك نقلبوا له les pignons برك ال troisième تاعو واش بها واش ما بهاش، ونفيدوكم ان شاء الله هكذا خوتي. ما تنساوش يدعمونا بال partage تاعكم، partage راه يعاون الصفحة ويعاون الناس اللي حابة تتعلم، باش اللي ما شافش الصفحة يشوفها في القطر الوطني كامل هكذا خوتي. Bon معليش من بعد نشوفوا له الحل تاعو كيفاش، نقلبوا له دوزان وغير بالعقل، واللي فيها الخير يجيبها ربي ان شاء الله ونخدموها له. ما تبخلوناش كيما ما رانا نديرو في مجهودات كبار باش نعلموكم ان شاء الله هكذا خوتي. والسلام عليكم، بارك الله فيكم.